الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. تدل رؤية سلخ جلد الحمار في المنام على أن صاحب الرؤيا يعذب أهله ويسيء إلى أهله في الحياة، والله أعلم. رؤية ارتداء بعض من جلد الحمار في منام الرجل المتزوج علامة أن هذا الرجل يعيش في أموال زوجته، والله أعلم. الحمار الهزيل في المنام علامة على خسارة الرأي للكثير من الأموال والمعاناة في الواقع، والله أعلم. رؤية الشخص بأنه يتصارع ويضرب حمار علامة على وفاة أحد المقربين منه، والله أعلى وأعلم. رؤية الحمير بعدد كبير في المنام علامة على زيادة في الأموال والرزق، والله أعلم. رؤية حمير كثيرة في المنام علامة على حظ الرائي الجيد في الحياة، والله أعلم. عندما يرى الشخص في المنام مجموعة من الحمير علامة على المسؤوليات الكثيرة التي تقع على عاتقه الأيام القادمة. رؤية الحمار الأعرج في المنام علامة على اضطرابات مادية كثيرة وخسائر في الأموال كثيرة، والله أعلم. تحول الحمار إلى كبش في المنام علامة على حصاد بعد تعب في حياة صاحب الرؤيا، والله أعلم. جري الحمار وراء الإنسان علامة على وجود شخص يدبر لصاحب الرؤيا السوء، والله أعلم. رؤية جري الحمار وراء الشخص في المنام إشارة على الظلم والاضطرابات التي يتعرض لها صاحب الرؤيا. في المنام تشير رؤية سماع صوت الحمار وهو يجري وراء الإنسان علامة على الأخبار السيئة التي يسمعها، والله أعلم. عندما يرى الشخص في المنام حمار يلاحقه يدل على الاضطرابات والأمور الصعبة في الحياة. رؤية جري الحمار وراء الشخص في المنام علامة على الاضطرابات العنيفة، والله أعلم. رؤية روث الحمار في منام المرأة المتزوجة علامة على رزقها الكثير من المال، والله أعلم. عندما ترى الفتاة العزباء لروث وفضلات الحمار تكون إشارة على مال وخير وفير قريب إليها. رؤية جمع روث الحمار في المنام علامة على ربح مال أو غنيمة أو مكاسب مادية كبيرة، والله أعلم. المرأة المتزوجة التي ترى في منامها أنها تجمع روث الحمار يشير على حصولها هي وأسرتها على خيرات كثيرة الأيام القادمة. كما تشير رؤية سماع صوت حوافر الحمار علامة على المطر الشديد والسيول المدمرة، والله أعلى وأعلم. في منام الشخص المسحور تدل رؤيته على فك كربه وتخلصه مما يعاني منه. رؤية الحمار في منام الشخص المسحور علامة على فك سحره وتخلصه من النتائج المرتبطة بذلك العمل، والله أعلم. رؤية الحمار في منام الشخص الذي يمر بمشكلة أو كرب علامة على تخلصه من هذه المشكلة، والله أعلم. رؤية ركوب الحمار دليل على تحقيق نجاحات وأمور صعبة في حياة صاحب الرؤيا. عندما يرى الشخص أنه يركب حمار في المنام علامة على مشكلات ومتاعب يمر بها صاحب الرؤيا. ركوب الحمار الأبيض في المنام علامة على الفخر والزينة التي يحبها صاحب الرؤيا. عندما يرى الشخص في المنام ركوب الحمار الأسود يشير على الهيبة والسلطة والنفوذ الذي يتمتع بها صاحب الرؤيا. الفتاة العزباء التي ترى أنها تركب حمار أبيض يشير بالزواج من رجل متدين، والله أعلم. تدل رؤية الشخص أنه يشتري حمار علامة أنه سوف يشتري شيئا جديد في الحياة، إما سيارة أو بيت جديد. دفع نقود لشراء الحمار نقدا علامة على الخير والرزق الذي يحصل عليه صاحب الرؤيا. رؤية شراء الحمار في المنام علامة على الخير باستمرار القادم لصاحب الرؤيا. رؤية شراء الحمار الأعور تكون إشارة على ضعف شخصية صاحب الرؤيا. عندما يرى الشخص أنه يشتري حمار أعور يشير على امتلاكه الأموال ولكن لا يعرف أن يصل إلى هذه الأموال. رؤية دخول الحمار داخل البيت علامة على ارتكاب الفواحش والمعاصي، وعلى صاحب الرؤيا أن يتوب لله، والله أعلم.
تدل رؤية امتلاك حمار داخل البيت علامة على وجود ولد مطيع أو خادم مطيع لصاحب الرؤيا والله أعلم. رؤية الحمار السمين في المنام علامة على المال والخير بعد تعب والله أعلم. عندما يرى الإنسان أنه يربط الحمار في بيته بشرى له بالنجاة من الشرور والله أعلى وأعلم. رؤية سلخ الحمار في المنام علامة أن صاحب الرؤيا يقوم بتعذيب أهله والله أعلم. إذا رأى الإنسان أنه يسلخ الحمار ويأكل من جلده علامة أنه يعيش في ظل أموال زوجته. إذا رأت المرأة المتزوجة الحمار الهزيل علامة على فقر يصيبها الأيام القادمة. إذا رأت الفتاة العزباء الحمار النحيف والله أعلى وأعلم علامة على أن هناك إنسان يتربص بها ليوقع بها في مشاكل كثيرة والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تأكل من لحم الحمار علامة أن هناك أحد ما يريد أن يؤذي هذه الفتاة والله أعلم. إذا رأت المرأة المطلقة الحمار الأعرج علامة على اضطرابات مادية تحدث لهذه المرأة والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة أن الحمار تحول إلى كبش علامة أنها تحصد مال بعد تعب كبير في الحياة والله أعلم. جري الحمار وراء الرجل في عمله علامة أن هناك شخصا يدبر لهذا الرجل مكائد في عمله والله أعلم. جري الحمار وراء الإنسان إشارة على الظلم والاضطرابات في حياة هذا الإنسان والله أعلى وأعلم. إذا سمع الإنسان صوت الحمار وهو يجري وراءه في المنام علامة على الأخبار السيئة التي يسمعها هذا الشخص والله أعلم. عندما يرى الشخص في المنام الحمار يجري وراءه ويلاحقه علامة على اضطرابات كثيرة وصعبة تحدث له والله أعلم. رؤية جري الحمار وراء الإنسان علامة على الاضطرابات العنيفة التي يجب أن يتحلى بها صاحب الرؤيا. روص الحمار في منام المرأة المتزوجة علامة على رزق كثير للأموال لها وللسعادة القادمة لها هي وزوجها والله أعلم. عندما ترى المرأة العزباء لروص وفضلات الحمار في المنام علامة على مال وفير خلال فترة قريبة من الزمن والله أعلم. روص الحمار في الحياة الدنيا علامة على ربح مال أو غنيمة أو مكاسب كبيرة قادمة لصاحب الرؤيا. المرأة المتزوجة التي ترى في منامها أنها تجمع روث الحمار يشير على حصولها على الكثير من الخيرات والله أعلم. سماع صوت حوافر ورجلين الحمار في المنام علامة على المطر الشديد الذي يسبب سيول وفيضانات والله أعلم. في منام الشخص المسحور تدل رؤيته الواحد تعب من كتر الكلام. رؤية الحمار في منام الإنسان المسحور علامة على فك سحره وتخلصه من المراتب، يعني من المشاكل اللي هي مترتبة على هذا السحر والله أعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الحمار المسحور علامة أن هناك أحد ما يتربص بهذه المرأة المتزوجة والله أعلم. إذا رأت المرأة الحامل أنها ترى في منامها أنها تتعارك وتتشاجر مع الحمار علامة على ولادتها المتعسرة المليئة بالألام والتعب الشديد للأسف الشديد والله أعلم. رؤية ركوب الحمار في منام الإنسان علامة على نجاحات واجتيازات للمواقف الصعبة في حياة هذا الإنسان والله أعلى وأعلم. عندما يرى الشخص أنه يركب حمار في المنام علامة على مشاكل ومتاعب يمر بها هذا الإنسان في الدنيا. ركوب الحمار الأبيض إشارة أن صاحب الرؤيا يحب الزينة والتفاخر أمام خلق الله والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. عندما يرى الشخص في منامه أنه يركب الحمار الأسود علامة على الهيبة والسلطة والنفوذ الذي يتمتع بها صاحب الرؤيا في حياته والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم.